السلام عليكم ورحمة الله. البنات كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان هذا الفيديو يلقاكم في الاحسن الاحوال يا ربي. كما تتشوفوا راني شاركت معكم هنايا واحد الخرجه درتها انا وصحاباتي في العمل. مشينا فوجنا شوية في البحر. المهم كل وحده دات مع هذاك الشيء اللي قسم الله. كما تتشوفوا انا صايبت هذا البريوش اللي شفتو هنايا والكيكه. المهم وقدينا اتاي، طيبنا اتاي تما. المهم كما تتشوفوا هادشي كل وحده وداك الشيء اللي جابت. المهم صراحة والله الا فوجنا، وكانت واحد الصديقة هي اللي كانت اقترحت اننا نمشيو. صراحة في الاول كنا والله الا كنا عكزانين، ما فينا اللي يمشي، قلت ولكن في الاخر جات صدقات الفكرة والله الا زوينة، تشجعنا مازال ومشينا. ايوا هذا ما كان، مشينا وفوجنا كما تتشوفوا. واش درنا ال goûter هنايا مع بعضياتنا. والله الا كانت واحد التفويجه من داك الشيء الرفيع صافي. المهم واستغلينا الوقت اننا نحتفلوا بعيد الميلاد ديال واحد الصديقة ديالنا هنايا. صافي احتفلنا في البحر البنات البنت بهذه المناسبة، تنقول لها عيد ميلاد سعيد بالصحة والسلامة. صافي والمهم كلينا الحلوة والعصير واحتفلنا. صافي هذا ما كان البنات. المهم نخليكم دابا مع الصور ونرجع لكم. صافي البنات، نتمنى ان هاد الصور ديال البحر نتمنى انها تكون عجبتكم وتستافدوا من هذا الفيديو يا ربي، وتستغلوا اي وحده تستغل الشاطئ الا كان قريب ليها، راه فيه جو زوين والواحد تيمشي تيفوج زعما فيه ويبدل فيه الجو. والصراحة والله التفويجه كانت دازت صراحة زوينة والنهار داز دغيا. ايوا هذا ما كان، نتمنى انني نكون عند حسن ظنكم يا ربي، وانتظروني في فيديو اخر والى اللقاء.